وسلم دائما أبدا على حبيبك للخلق كلهم وعليك رسول الله جاهك بي إذا الكريم تحلى باسم منتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن من جودك دنيا وآخرة ومن علومك علم واللوح والقلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كاليمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا رحمة ربنا يقسمها تهدي على حسب العصيان في القسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منغنم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والطف بعبدك في دارين إن له صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأجل صحبي صلاة منك دائمتي على النبي بمنحل ومنسجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والآل والصحب ثم التابعين له أهل التقى والنقى والحلم والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما أنهت عذابات البنين مصابا وأتراب الحساب بالحس بالنعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم وسبحان من أبرز في شهر ربه الأفضل ونعتق من الوجود فما أجملها من طاعات وبقاها وما أحسنها من محاسن وخلافا حملت به وآبناه يومه وانحى وداها آدم عليه السلام وأنها فقبلوه عليه السلام على بابها أنابها وأتاها الخليل عليه السلام يبشرها بما أتاها وقصد إلتها موسى الكريم عليه السلام وسلم عليها وبنياها كل ذلك لأجل هذا المولود الذي تشرفت به الأرض وثراها وجاءت الطيور من أوطانها وفناها وأخرجت النور الإثم عليهن بالعصور وهلاها وهن ينادين ما هذا النور الذي منع البقاء وكساها وقال جبريل عليه السلام وتبرد من فاق البرية وما عداها وقرت لمولده الأسماء وقدمت صواحب القرآن وزاد بناها فحمله جبريل عليه السلام على يديه وهو يقبل بين يديه ويقول له أنت حبيب أنت ياسين أنت طه أنت ولي النفوس المؤمنة أنت مولاها صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت لنا في رفيق طلعة القمر من وجه من فاق كل البدر والحضر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الماء في الكون والأملاك تهجبه في طلعة الحسن بين الدين والحفر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكان في مثل هذا الشهر مولده أكرم بمولد خير الخلق والبشر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما جمع الحسن فيه فهو واحده جلماه في صورة فاقت على الصور مولاي صل وسلم
كلهم متى ربعه يا سعد أسعده سعيا على الرأس سعيا على البصر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن لم أزر قبره يا سعد في أموري من بعد هذا الجفا وضيعة الأمور مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تقسم الحب في كل جارحة والقلب للمجد والأجفان للسهر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى عليه كل شيء ما صلحت أمائم البرق في الأصال والبكر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ആരംഭപ്പൂവായ മുത്തുനബിയുടെ ഹദ്റത്തിൽ ജന്നത്തായി ഞങ്ങൾക്ക് തൗഫീഖ് وأهل القبة الحضراء القبة سيد الكونين أفضل قرة العينين ആരംഭപ്പൂവായ മുത്തുനബിയുടെ ഹദ്റത്തിൽ ജന്നത്തായി ഞങ്ങൾക്ക് തൗഫീഖ് الخضراء قبة سيد الكونين أفضل قرة العينين ആരംഭപ്പൂവായ മുത്തുനബിയുടെ ഹദ്റത്തിൽ ജന്നത്തായി ഞങ്ങൾക്ക് തൗഫീഖ് من جاوى مرتاح المستقيم حب الثقلين أجمل خير الفريقين ആരംഭപ്പൂവായ മുത്തുനബിയുടെ ഹദ്റത്തിൽ ജന്നത്തായി ഞങ്ങൾക്ക് തൗഫീഖ് ياسين وحبيب نبينا قدس الغريبين أبيض مولى الصالحين ആരംഭപ്പൂവായ മുത്തുനബിയുടെ ഹദ്റത്തിൽ ജന്നത്തായി ഞങ്ങൾക്ക് തൗഫീഖ് وسلم عليه يا ربنا أزكى صلاة الله قد وما نحمده يا الله
يا ربي سلمنا بحق سيدنا طه رسول الله أشرف الخلق رسول الله اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا واياكم من يستوجب شفاعته ويقتدي به من الله رحمة ورحمته والحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه سانته القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل أمته واحشرنا وتغفر بنصرته واستعمل ألسنتنا في حمده ونصرته وإنا مستمسكين بطاعته ومحبته وامتنا على سنته وجماعته. اللهم ادخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وإنا به يوم يستشفي به الخلائق وترحمها. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم واغفر علينا ببركته لباسا لسوى التكريم واسكننا بجواره في دار النعيم في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وآله أهل الصدق والوفاء كلنا معينا ومصرفا وقنا من الجنة غرفا وارزقنا بجاهه قبولا ما يسمى شرفا. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وصحابه الأخيار واغفر عنا ذنوب الأوزار ورزقنا من جميع المخاوف والأخطار. اللهم اجمع بيننا وبينهم في دار القرار وتقبل منا ما قدمنا من يسير أعمالنا في الإعلان والإسرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا رب العالمين.